نجيو لهاد لا كونجيغاسيون. الدرس ديال لو باسي كومبوزي دي فيرب دو دوزيام غروب. بحال ديما لو تيم لانتيتولي لوبجيكتيف سيبور ديداكتيك لا دوري هادو كيتعاودوا. لي تاج ديال لو بروفيسور les tâches du professeur, les tâches de l'apprenant. Il transcrit, il transcrit, l'enseignant transcrit au tableau le corpus suivant. نتوما دائما في الوضعيه المشكله ولا سيتوياسيون بروبليم ديروا ان كوربوس، ما ديروش التكست. ممكن ديروا تكست، هي غتكون التكست غتغلطوا فيه 100%. اللي كتكون طريقه صحيحه هي انكم ديروا فقط مثلا 3 ولا 4 الجمل ويكون مصرف فيهم لو فيرب لهداك لو طون اللي على حساب هذاك الدرس، ولا حتى في لورتوغراف، حتى في ليكسيك، حتى في الغرامير كديروا بعض الجمل اللي كيتسموا ان كوربوس. مثلا هنايا ماريي شوازي ان بو كادو بور سون ايبوز، وكدير فيها الفيرب مصرف لو باسي كومبوزي لو فيرب شوازير. عاوتاني ناخداو لو فيرب ابلودير، لو فيرب فينير، لو فيرب رومبلير. نجيو لي تاج ديال لو برونون. il observe le corpus كما قلت لكم، il observe le corpus ولا il lit le corpus بحال. نجيو il pose des questions d'aide à la compréhension، الاسئله اللي كتعاون في الفهم، اسئله كتعاون في الفهم. علاش كندوزو من هذه المرحله؟ او موال التلميذ بعدا يعاود يقرا هاد الجمل ويشوف هذوك لي فيرب حتى بعينيه ويعرف او موال غير ينطق هذيك الجمله بعدا. عاد ندوزو للفهم ديال الدرس براسو. يلا il pose des questions d'aide à la compréhension. الوغ كتطرحوا شي اسئله الجواب ديالهم هو هذا اللي كاين هنا. هاد الاسئله اللي كاين هنا الجواب ديالهم هما الجمل. مثلا qu'a choisi le marié pour son épouse. Le marié a choisi un beau cadeau pour son épouse. Qu'ont fait les invités? Les invités ont applaudi les mariés. Qu'est-ce que nous avons fait? Nous avons fait les réparatifs. هاد الدرس راه ديال المستوى الخامس. هنايا لاكتيفيتي ديال لومبرونون il répond aux questions. كتجاوبوا نتوما بلاصتو، نجيو لا كومبريهنسيون اي لا كونسيبتواليزاسيون. هنايا فين كنقولنا كنديروا لا كومبريهنسيون كنزيدوا نفهموا اكثر الدرس، ولا كونسيبتواليزاسيون يعني كتélabourer لا ريغل. شوفوا ثاني هاد الجمله il amène les apprenants ولا l'apprenant à découvrir le passé composé des verbes du deuxième groupe en posant des questions suivantes. هنا بدينا نفهموا لو باسي كومبوزي براسو، يعني دخلنا في الدرس دابا، دخلنا واحد 40% ولا 50% في الدرس. يعني الاستاذ كيوجه التلاميذ انهم يكتشفوا لو باسي كومبوزي ياك انطلاقا من الاسئله التاليه. à quel temps ces verbes sont-ils conjugués. شفتي هاد الاسئله بحال هكا راه الا تعطيكم درس ديال الكونجيغاسيون تحط هاد الاسئله نيت هادو à quel temps ces verbes، دير انت جمل من عندك ياك ومن بعد دير بحال هاد الاسئله à quel temps les verbes sont-ils conjugués. quelle est les terminaisons des verbes. لو مثلا كان l'imparfait ما كيعطيوكم l'imparfait ولا البريزون ما عطاوكمش الباسي كومبوزي تقدر دير هاد الاسئله هكا à quel temps les verbes sont-ils conjugués. quelle est les terminaisons des verbes conjugués. يعني هادو غيمشيو على الكونجيغاسيون كامله. il fait réaliser les activités de la rubrique je manipule et je réfléchis. يعني هنا الاستاذ كيوجه التلاميذ باش انهم يخدموا je manipule et je réfléchis. la même chose هنايا l'activité de l'apprenant il répond aux questions وانت كتجاوب بلاصتو في هاد الاسئله اللي طرحتي هنا. et finalement il lit et fait lire la règle je retiens. كيقراو كيطلب منهم يقراو لا ريغل je retiens. راه هما من هاد الاسئله اللي جاوبوا راهم صافي راه élaboraو لا ريغل وتكتبات في السبوره. هنا il participe à l'élaboration de la règle et la ligne. كيشاركوا في صياغه القاعده وكيقراوها. سيونس ثانيه لابليكاسيون ترانسفير. كدير نتايا كدير مثلا اسئله هادشي اللي مثلا عطاوك ثاني دير درس تطبيقات ديال الدرس ديال لا كونجيغاسيون دي فيرب دو دوزيام جروب
التطبيقات يعني كتجي دير هادي، ما ديرش الجداده كامله، كتجي دير يعني التطبيقات صافي راه دزتي من المرحله ديال الاكتشاف والملاحظه، دزتي المرحله ديال لا كومبريهنسيون لا كونسيبتواليزاسيون صياغه ديال القاعده، راك صافي غتدخل في التطبيق، يعني راك صافي دوزتي دوك المراحل الاولين، يعني كتجي لهاد لابارتي هادي هي كتسمى ابليكاسيون اي ترانسفير التطبيق. وكدير نتايا كيما قلت لكم بحال هكا سوا، يعني ديروا ان اكزرسيس il les amène à faire l'activité. هنايا شنو دايرين هما؟ دايرين لي زامين افير لاكتيفيتي دو لا روبريك جو مونطرين، ولكن نتا في الامتحان راه انت اللي غادي دير الاسئله. عطيتكم اسئله ديروا داك السلبيخات جو ريلي بار دي فلاش من الفراغ، ولا مثلا تعطيهم جمل وهما يسولينيو ولا يدوروا ولا ينطوريو على فين بان ليهم لو فيرب اللي هو كونجيغي في لو باسي كومبوزي، ولا تعطيهم جمله ودير لو فيرب في لانفينيتيف ما مصرفش وتطلب منهم انهم يصرفوا هذاك لو فيرب، ولا تعطيهم خانه فيها مثلا هنا مثلا خانه فيها ماشي خانه، سطر فيه سطر عمودي فيه لي برونون جو تو الى هذا، وسطر فيه لي فيرب مصرفين، يعني يكون داكشي اون ديزاردر، وقول لهم وطلب منهم انه يغوليو بار دي فليش يصيروا بسهم. هذا مثال للتمرين. ما تنساوش هذا. Bon, il corrige en collectif les exercices en faisant passer les apprenants au tableau. Il invite les apprenants à s'auto-corriger. واخا واحد الحاجه، الا طلبوا منكم تطبيقات ديال واحد الدرس فقط، تطبيقات يعني راه غديروا غير لي زيكزارسيس، ما غاديش ديروا هاد المراحل هادو. باغ كونطخ الا تعطات لكم جداده، شنو طالبين؟ شنو الفرق ما بين انهم يعطيوكم تخدموا جداده وانهم يعطيوكم تخدموا فقط اون بارتي من الجداده؟ هذيك اون بارتي من الجداده يعني غتكون صغيره، غتكون مثلا غير هذه راه ما تاخذش منك بزاف ديال الوقت، يعني خصها تكون بيان ديطاي، يشوفوا الكونتوني شنو فيه، يشوفوك انت واش فاهم داك الدرس. باغ كونطخ الا عطاوكم تخدموا الجداده كامله، هنا شنو باغيين يفهموكم؟ واش عارفين حافظين المراحل ولا مخربقينهم؟ حيت الا درتي المراحل اون ديزوردر راك غير كتخربق، راك ما فاهمش الجداده وما فاهمش المراحل ديال لابرونتيساج. صافي. ليفالياسيون اي سوتيان لا ميم شوز، كيطرحوا اسئله ولا كتجي تدير هاد كيتطرحوا اسئله والتلميذ كيجاوب، كيتطرحوا اسئله بحال الاسئله عاوتاني في هذاك السياق ديال سير بخط ولا املاء الفراغ ولا املاء ولا المهم هادو راه عطيتكم اكزامبل واحد. نجي عاوتاني نزيد نوضح هذه القضيه. الا تعطات لكم انكم تخدموا جداده كامله غادي تشوفوا المراحل، تحترموا المراحل. يكفي ان مثلا تخدم اليوم غير هاد لابارتي هادي، دير جمل من عندك، ياك دير جمل من عندك وتبقى دير يترانسكريو طابلو لو كوربوس سويفون اوفر لو ليفري ودير هاد الجمل من عندك انت. من بعد كتجي لهاد لا كومبريهنسيون، كتجي دير هاد الخانه هادي وتجي دير عاوتاني هادي كومبريهنسيون كونسيبتواليزاسيون. هنا راه يكفي دير الى مي لابرونون ديكوفرير لو باسي كومبوزي دو فيرب دو دوزيام جروب en posant des questions. تقدر تزيد لا ميم شوز، زيد اسئله، ولكن يكون داكشي غير خفيف، يعني هما ما بغاوش لو كونتوني. شي يوم يطلبوا منكم الجداد راه ما بغاوش لو كونتوني، بغاو يشوفوا المراحل. انت كتزيد دير الفئت هادو خصك تحفظهم. il fait réaliser les activités de la rubrique je manipule et je réfléchis. فقط يكفي انك دير بان التلميذ خصو يخدم هاد لاكتيفيتي ديال جو مانيبيل و جو ريفليشي، والتلميذ هنا كيجاوب. نجيو للمرحله تجي ثاني تسطر ليهم هاد المرحله السيونس الثانيه ابليكاسيون ترانسفير، ودير بان il les amène ou l'enseignant amène les élèves à faire l'activité de la rubrique je m'entraîne. يكفي انك تشير ليها انه التلميذ في هاد المرحله كيخدم جو مونطرين في دفاتر القسم، حيت هذا كيكون ان طرافاي انديفيديوال. ها هو ان طرافاي انديفيديوال. وتجي لا ميم شوز عاوتاني دير لهم هنايا ايفالياسيون اي سوتيان، وتسطر عاوتاني تكتب الى ميم طرافاي لاكتيفيتي دو لا روبريك جو ميفالو. يطلبوا منك الجداده راه يكفي انك دير هاد